السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عقوبة مخالفي نظام الإقامة والعمل في السعودية، عقوبات ومخالفات نارية. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. كما تحدثنا عن نظام الإقامة في السعودية والعمل قبل ذلك في فيديو سابق، أن المملكة العربية السعودية تعتبر واحدة من أبرز الوجهات في المنطقة للعمالة الأجنبية، حيث تستقطب مختلف الأفراد للعمل في كل القطاعات. ولكن أهمية نظام الإقامة والعمل كونه الإطار الذي ينظم مسائل الإقامة والعمل للأجانب ويحدد حقوقهم وواجباتهم وفق ما نوضحه خلال هذا الفيديو. وبعد ذلك حددنا العقوبات لمخالفي نظام الإقامة، لأن المملكة العربية السعودية تسعى إلى تنظيم سوق العمل وضبط أوضاع الوافدين وعلاقتهم بأصحاب الأعمال من خلال تطبيق أنظمة تحكم الإقامة والعمل داخل أراضيها. وعليه كان من الضروري فرض عقوبة لمخالفي نظام الإقامة والعمل في السعودية، سواء كانوا عمالا أو كفلاء أو جهات تشغيل، حيث تأخذ هذه العقوبات أشكالا مختلفة وفق ما نبينه خلال هذا الفيديو. تابعنا للنهاية. أولا، عقوبة مخالفي نظام الإقامة والعمل. يتمثل نظام الإقامة والعمل في السعودية بكونه مجموعة من القوانين اللي بتهدف لتنظيم وجود الوافدين في المملكة العربية السعودية، سواء لأغراض العمل أو الزيارة أو الإقامة. وتشرف على تطبيق هذه الأنظمة عدة جهات، أبرزها وزارة الداخلية، وكمان وزارة الموارد البشرية، تمثل إحدى الأدوات التشريعية المهمة لضبط سوق العمل السعودي ومكافحة العمالة السائبة والتستر التجاري. من المعروف أن لائحة العقوبات على مخالفي نظام الإقامة في السعودية لا تطبق على العمال فقط، وإنما تشمل المنشآت والكفلاء اللي بيتجاوزوا الضوابط النظامية للإقامة أو العمل. ومن ثم السلطات السعودية حددت مجموعة من العقوبات اللي بتختلف بحسب نوع المخالفة وتكرارها، بحيث تكون عقوبة مخالفي نظام الإقامة والعمل وفق لما يلي. أولاً، عقوبة عدم تجديد الإقامة. يجب على الوافدين تجديد رخصة الإقامة قبل 3 أيام من انتهاء مدتها على الأقل، فإن لم يوجد مبرر مشروع تفرض عقوبة بدفع رسم الإقامة مضاعفة وتضاعف مرة أخرى عند تكرار المخالفة. ثانياً، عدم الإبلاغ عن فقدان الإقامة أو جواز السفر. تفرض على من لا يقدم بلاغ خلال مدة لا تتجاوز 24 ساعة غرامة مالية قدرها 1000 ريال سعودي و2000 ريال سعودي في المرة الثانية و3000 ريال سعودي في المرة الثالثة في حالة عدم الإبلاغ، يعني لو ما بلغتش عن فقدان الإقامة بتاعتك أو جواز السفر اللي ضاع منك. ثالثا، البقاء في البلاد بعد انتهاء صلاحية الإقامة. بتفرض عقوبة نظامية متمثلة بالسجن ودفع الغرامة والترحيل. 4. تشغيل القادم بتأشيرة زيارة. تختلف العقوبة بحسب صلاحية التأشيرة، فإذا كانت لا تزال سارية يتم إبعاد الوافد من السعودية، وإن كانت منتهية يبعد الوافد بعد تطبيق الإجراءات القانونية. 5. عودة الوافد بعد إبعاده من المملكة. يفرض على العائد للمرة الأولى بغرامة قدرها 1000 ريال، بينما تفرض غرامة 2000 ريال ويعاقب بالسجن لمدة 5 أشهر في حال تكرار المخالفة. 6. عمل الوافد لحسابه الخاص. يعاقب الوافد الذي يعمل لحسابه الخاص بدفع غرامة مالية قدرها 10,000 ريال والترحيل، وفي حال تكرارها للمرة الثانية يعاقب بدفع غرامة قدرها 25,000 ريال والسجن لمدة شهر والترحيل. 7. التأخر في المغادرة. يعاقب الوافد الذي يتأخر عن مغادرة المملكة بعد انتهاء تأشيرته بدفع 15,000 ريال سعودي والترحيل، وتصبح العقوبة دفع 25,000 ريال
والسجن لمدة 3 أشهر، والترحيل عند تكرار المخالفة للمرة الثانية، بينما يعاقب بالسجن 6 أشهر ودفع غرامة 50,000 ريال والترحيل في حال تكرارها للمرة الثالثة. ثامنا، التسلسل عبر الحدود والقبض على مخالفي نظام الإقامة لتسلسلهم أو لتسللهم. التسلل عبر الحدود يفرض عليهم عقوبة السجن لمدة سنة ودفع غرامة 15,000 ريال والترحيل، وفي حال تكرارها للمرة الثانية تفرض عقوبة بدفع غرامة 30,000 ريال والسجن لمدة سنة و6 أشهر والترحيل. تاسعا، عدم الإبلاغ عن عامل هارب. يعاقب صاحب العمل الذي لا يبلغ عن عامل هارب أو أحد عماله بدفع غرامة 5,000 ريال للمرة الأولى و10,000 ريال في حالة تكرار المخالفة للمرة الثانية، وتتعدد الغرامة بعدد العمال الهاربين الذين لم يبلغ صاحب العمل عنهم. عاشرا، إيواء المتأخر عن المغادرة من قبل وافد مقيم. يعاقب من يقوم بمساعدة أو إيواء أو التستر على المتأخر عن المغادرة بعد الحج والعمرة بدفع غرامة قدرها 10,000 ريال والسجن لمدة شهر، بالإضافة إلى إنهاء إقامته وترحيله. 11، إيواء المتأخر عن المغادرة من قبل مواطن. يعاقب المواطن الذي يساعد المتأخر عن المغادرة بدفع غرامة مالية قدرها 10,000 ريال والسجن أسبوعين على الأقل، تضاعف حال تكرارها للمرة الثانية، بينما يعاقب بالسجن 3 أشهر وغرامة 30,000 ريال عند تكرار المخالفة للمرة الثالثة. 12، تمكين العامل من العمل لدى الغير. إذا كان صاحب العمل فردا وأتاح للعامل العمل لدى الغير أو لحسابه الخاص، يعاقب بدفع 15,000 ريال ومنعه من الاستقدام لمدة سنة، وحال تكرارها للمرة الثانية يعاقب بدفع 30,000 ريال والسجن 3 أشهر والمنع من الاستقدام سنتين. عدم الإبلاغ عن مغادرة من تم استقدامهم. إذا تأخر المستقدم عن الإبلاغ عن مغادرة الأفراد الذين قام باستقدامهم عند الوقت المحدد لانتهاء التأشيرة، يعاقب بدفع غرامة 15,000 ريال والترحيل إذا كان وافدا. مخالفات شركات خدمات الحج والعمرة. تفرض على الشركات والمؤسسات التي تقدم خدمات الحجاج والمعتمرين غرامات مالية تتراوح بين 25 و100 ألف ريال في حالة تأخر في الإبلاغ عن تأخر أي حاج أو معتمر عن المغادرة بعد انتهاء مدة الإقامة. مخالفات المنشآت. إذا قامت مؤسسة أو شركة بتشغيل وافد مخالف للأنظمة أو تركت عامل يعمل لدى الغير أو لحسابه الخاص، تفرض عقوبة مخالفي نظام الإقامة غرامة 25,000 ريال وتحرم من الاستقدام سنة. أخيرا، تشغيل عامل في غير مهنته. يعاقب صاحب العمل عند تشغيل وافد بغير مهنته، ومنها عقوبة تشغيل سائق خاص في غير مهنته التي تتمثل بدفع غرامة 15,000 ريال والحرمان من الاستقدام سنة والترحيل إذا كان المخالف وافدا، وتشدد هذه العقوبة لتشمل السجن في حال تكرارها. في الفيديو القادم إن شاء الله أخبار جديدة عن عقوبات ومخالفات السعودية والإقامة. أشكركم في النهاية حتى لا أطيل عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.